ازيكم يا حبايب قلبي. قبل ما نبدأ حلقتنا ما تنسوش تصلوا على النبي، وفضلا وليس أمرا ما تنسونوش باللايك والاشتراك في القناة. ويلا بينا نبدأ حلقتنا. دخل آدم من باب القصر وراح وقف جنب فهد وقال له: لا يا فهد، ما ينفعش، دي مهما كان أمك. أم؟ دي مستحيل تبقى أم، وانت آخر واحد تدافع عنها يا آدم، لأنها هي السبب في اللي حصل لحور. هي السبب، هي السبب يا آدم. دي مكانها السجن، قتلت 2 مالهمش ذنب، وضيعتني وضيعت حياة ناس كتير قوي. عمايلك ما تتغفرش يا سهر. عايزين تعرفوا أنا عملت إيه علشان تستريحوا؟ أيوة، أنا اللي دمرت حياة ليليان بنتك يا سلمى. أنا اللي كنت بلعب في دماغ مرغة بنتك وأشككها في مازن، وقال لها إن هو بيحبني. عارفة ليه؟ علشان كان هو بيعشقها، ما كانش بيحبها بس أنا كنت بحبه أكتر منها. بس هو اختارها هي، اختارها هي. كنت شايفاها البنت اللي الكل بيحبوها، وأنا ما كانش حد بيحبني. حتى محمود لما طلبني للجواز ما كانش بيحبني، كان بيحب مرغد. كنت بشوف ده في عينيه، كنت بشوف الحب اللي كان بيقطعني من جواي. جوزي بيحبها وحبيبي بيحبها، وانا لا. لا ليه؟ هي ليه وانا لا؟ هو بيحبها اكتر مني ليه؟ هي فيها ايه اكتر مني؟ وانا برضو اللي كنت بلعب على منير وامثل عليه الحب، وانا اللي كنت محمود يا فهد. ايوه انا كنت يا فهد، كنت علشان انتقم منه. انا عملت كل حاجه تخلي مازن يشك في مرض وان محمود معاها على علاقه، بس ما كانش بالسهل اعمل كده، لانه كان بيحبها وبيثق فيها. خليت محمود يعرف ان مازن بيعذبها مرغت وبخونها، ولكن محمود ما كانش بيقبل ان انا اقول عليها كلمه. عرفت ليه انا عملت كل ده؟ عرفتوا ليه؟ انت مش انسانه طبيعيه، انت مش انسانه. حسب الله ونعم الوكيل فيكي يا سهر، حسب الله ونعم الوكيل فيكي. كنت بعتبرك زي بناتي، انا كنت مجرد صاحبه ليهم. انا سمعتك وانت بتتكلمي مع بناتك يوم حفله عيد ميلاده وبتقولي لهم: يا بنات، سهر مالها كده ليه؟ مش على بعضها كده ليه؟ عماله تشرب، الناس هتاخد عليها فكره وحشه وهي بنت. ردت عليكي ساعتها بنتك ليليان وقالت: هنعمل ايه يا ماما، احنا مش عارفين هي مالها كده، مش على طبيعتها خالص. ساعتها مرغت قالت: هي صاحبتنا يا ماما، هنعمل ايه يعني؟ وانت قلت لهم: خدوها على اوضتكم فوق، باباكو لو شافكم هيطردها من البيت. وساعتها هما مشوا وراكي وقالوا لك: حاضر يا ماما. كنت انتوا بناتك مستعرين مني. مش بقولك انت مش طبيعية؟ يعني علشان كنت خايفة على مصلحتك والناس كانوا بيتكلموا عليكي يبقى بنستعر منك؟ فعلا انت مش انسانة طبيعية، انت فعلا انسانة مش طبيعية. اطلب البوليس يا زين. دي امنا يا فهد، هتسجن امنا يا فهد. عندك حق، السجن هيكون رحمة ليها. انت هتخرجي بره، بره البيت ده. يا رعد، يا رعد. ويجي رعد ووقف قدام فهد وقال له: نعم يا فهد، خد مدام سهر بره القصر وما تدخلهاش هنا تاني. حاضر. وراح رحض عند سهر وحاول يخرجها بره، بس هي كانت رافضة وقالت بغضب: ماشي يا فهد، أنا هوريكم كلكم وهرجع تاني غصب عن الكل، بس هرجع علشان انتقم منكم كلكم. وخرج السهر مع فهد وهي غضبانة جدا وعمالة تزعق. أما آدم جري على سلمى، وفهد قال بغضب: ضيعتنا، ضيعتنا كلنا. تيتا، انتي وحشتيني قوي. وانت كمان يا حبيبي وحشتني قوي. فين حور يا آدم؟ آدم بص لفهد وما ردش. أما فهد قال: حور هترجع يا آدم، بس انت تعرف سلمى هانم منين؟ سلمى تبقى جدتي، أم مامتي. بجد؟ أيوة يا فهد، انت ما تعرفش حور تبقى لي ايه؟ تبقى حبيبتي وأختي وصاحبتي وكل حاجة ليا في الدنيا دي كلها. ما أنا عارف إن هي حبيبتك. حور أنا دايما بناديها بحبيبتي من واحنا صغار. حور بنت خالتي مرغت. أنا مش فاهم حاجة. أم آدم ليليان بنتي باتت بعد ولادته بأسبوع وسابت الولد، ومرغت خالته هي اللي سمته آدم. وكانت دايما مرغت بنتي بتخليه هو وحور عندها، وكانت بتجيبهولي لبنان علشان أشوفهم هما الاتنين. بنتي خدت آدم وهي اللي ربته مع حور لحد ما بقى عنده 10 سنين، وبعدين آدم رجع لبنان تاني. أنا اللي أصريت إن هو يقعد معايا، مع إن مرغت بنتي كانت رافضة إن آدم يقعد هنا. وآدم كمان كان رافض لأنه كان متعلق بحور، وحور كمان كانت متعلقة بيه.
بس آدم إجا لبنان لحد ما بقى عنده 19 سنة وسافر أمريكا، وكان كل فترة بينزل مصر علشان يشوف حور، وكان دايما بينادي حور بحبيبتي. يعني حور مش حبيبتك؟ يعني انت مش ممكن تتجوزها؟ لا يا آدم، حور أختي ونور عيوني وكل حاجة ليا في الدنيا، ولو انت كنت مركز شوية أنا كنت دايما بحكي لك عليها واحنا في أمريكا مع بعض. وهنا افتكر فهد لما هو وآدم كانوا في أمريكا، وآدم دخل عليه وقال له: فهد، أنا مسافر، أنا عايز أعرف أنت ليه بتنزل مصر كل فترة؟ ليه؟ ها؟ علشان حبيبتي في مصر، حور في مصر يا فهد، نفسي أشوفها سعيدة دايما. ما تجوزها لي يا آدم. اتلم يا فهد، أنت بتاع جواز برضو؟ ده أنت آخر واحد أفكر أجوزها له. أنت هبل ياض، أنت بتقول حبيبتك وعاوز تجوزها لحد غيرك يا متخلف. والله ما حد غيرك متخلف، حور مش حبيبتي زي ما في دماغك، حور حبيبة قلب أخوها، دايما دماغك شمال. ماشي يا فيلسوف زمانك، انتهينا. أنا هسافر وهقعد هناك أسبوع. أسبوع ياض أنت؟ أسبوع كتير. وانت مالك انت يا أخي؟ ده انت بارد، وحشتني. ماشي يا أخويا، سافر. فاق فهد من شروده وقال له: يعني حور هي نفسها البنت اللي كنت بتنزل مصر ليها واحنا في أمريكا؟ أيوة هي. عندها حق لما كانت بتقول عليا إن شيطان ما عنديش قلب. عندها حق، عندها حق. كان فهد بيتكلم بحزن شديد باين في عينيه، وهنا سلمى قالت: المهم دلوقتي حور فين؟ هلاقيها، هلاقيها، أنا لازم أعوضها على كل حاجة، لازم. وتفتكر حور هتوافق؟ ده لو هي وافقت أنا مش هوافق يا فهد، مع إني عارف كل حاجة، بس أنت لازم تعمل اللي اتفقنا عليه الأول. حتى لو ما وافقتش أنا لازم أعمل كل اللي يقدرنا عليه ربنا. أنا أكتر واحد عارف حور، حور كرامتها أهم حاجة عندها. هلاقيها يا آدم، هلاقيها يا رب. ومشي فهد وهو حزين على حور وقلبه بينكسر، فهي الوحيدة اللي حبها، وبإيده كسرها. راح على أوضته، كان عاوز يتعزل عن الكل، بس كان كل اللي شاغل باله حريته اللي ضاعت من بين إيديه. وفي المكان اللي دايما بيجتمعوا فيه التلاتة المجهولين قال جون: يعني أنا أبعدهم عنها وأموتهم قدام عينيها وبعدين يدخل حد تاني حياتها؟ لا، لا. وهنا قال له ماركو: مالك يا جو؟ أنا لازم أتجوزها، زمان سبتها ولكن دلوقتي لأ. وهنا اتكلم المجهول التالت اللي هو إسلام وقال: عندنا مشكلة. إياه تكلمني وقال إن إيمان قالت له مش هتشتغل تاني، البنت دي ممكن تفضحنا، تموت، بس لازم الأول نخطفها لأنها ملهاش أهل أصلا، ومش عايزين نعمل شوشرة. تمام. أما عند سهى، عدى عليها ياسر اليوم التاني ورن عليها علشان يقول لها إن هو في العربية مستنيها تحت البيت. قالت له إن هي هتنزل، ونزلت فعلا بسرعة. وهنا قالت له أول ما ركبت وبدأ يسوق: إحنا هنقعد قد إيه؟ أسبوع. إيه ده؟ أنا ما جبتش هدوم للأسبوع. ولا يهمك، ملحوقة. أنا عايزة أقولك على حاجة يا سهى. قول. خلاص، هقولك بس لما نرجع مصر. يا ابني قول، انت كده قلقتني. ما تقلقيش، مفيش حاجة صدقيني، ولما احنا ننزل مصر انا هقولك، مع ان فضولي هيقتلني، بس هستنى يا صرصور. ماشي يا سو. بعد حوالي ساعتين وصل ياسر ونزلوا حجزوا في الفندق، وهو واقف قال لها: اطلعي غيري هدومك وانزلي علشان نروح نتغدى. ماشي. غير الاسود يا سهى، الحزن في القلب مش في الهدوم والاكل والشرب. بصيت لسهى نظرة كلها حزن وقلق، نظرة كلها وجع، وسابته ومشي. بعد حوالي نص ساعة نزل سهى وهي برضو مش مغيرة الأسود، وطلب ياسر الأكل وكله. وبعد ما طلب ياسر الأكل وكله راحوا البحر وقعدوا على الأرض. وهنا ياسر قال لها: بصراحة يا سهى مفيش حفلة هنا، أنا ضحكت عليكي، أنا كنت عاوزة أخرجك من مود الحزن ده. بصت له وما اتكلمتش ولا كلمة. وهنا ياسر قال لها: سهى، انت سامعاني؟ هزت راسها سهى بالموافقة وإن هي سامعاه. وهنا هو عارف إن هي عاوزة تقعد لوحدها، علشان كده
قام مشي من مكانه وسابها إن هي تقعد لوحدها، يمكن لما تقعد لوحدها تفك من الحزن اللي هي فيه. وبعد حوالي ساعتين ذهبت سهى للفندق ولقيت ياسر قاعد مع بنت جميلة وهي جاكلين. وهنا ياسر قال لها: تعالي يا سهى. انت سهى؟ ياسر حكالي عنك كتير. ابتسمت سهى لجاكلين ابتسامة بسيطة وقالت لها: كلك ذوق. افتكرت سهى إن جاكلين حبيبة ياسر، وهنا جاكلين قالت لها: تعالي اقعدي. أسفة، أنا تعبانة وعاوزة أطلع أنام، أنا أسفة. ومشيت سهى. أما هنا ياسر قال لها: معلش يا جاكلين، شكلها تعبانة، دي غيرانة يا ناصح، تلاقيها بتحسبني حبيبتك. غيرانة؟ يا ريت. انت بتحبها؟ اه، بحبها من اول ما عيوني شافتها، من اول ما خبطتها بالعربية. بنت هادية وبريئة قوي غير كل البنات اللي انا عرفتها. بس تفتكري هي هتوافق؟ هتوافق، دي بتحبك. يا رب. بس قوليلي، انت مالك كده؟ وبدأت جاكلين تحكي كل حاجة حصلت لحور واختفائها. وهنا ياسر قال بحزن: ياه، كل ده حصل لها؟ اه، انا مش عارفة اعمل ايه يا ياسر. سيبيها لربنا، ربنا هيحلها من عنده. بس قوليلي، انت بقيتي بتتكلمي عربي حلو قوي كده ازاي؟ الفضل الحور، هي اللي علمتني. ربنا يرجعها بالسلامة يا رب. انا هرجع القاهرة النهاردة علشان اشوف مليكة. لا، انت هتقعدي معانا يومين. علشان تشوفي هي غيرانة عليك ولا لأ. فهمان انت؟ طبعا. ولحد هنا يا احلى متابعين في الدنيا دي كلها تكون انتهت حلقتنا. تفتكروا معايا يا ترى هي حور فين ومختفية ليه وكده؟ كل الأسرار اتكشفت ولا لسه في أسرار تانية هنعرفها وأكبر من دي؟ طب تفتكروا معايا فعلا هيخطفوا إيمان ويقتلوها ولا لأ؟ هتهرب وتقول الحقيقة لفهد؟ طب تفتكروا معايا يا ترى هو عاوز يخطف مين المجهول وعاوز يتجوزها؟ ويا ترى هيتجوزها ولا برضو لأ؟ طب تفتكروا معايا ياسر يعرف جاكلين منين؟ وايه الدايرة اللي احنا مش عارفين هي واصلة بينا لفين؟ تفتكروا الدايرة دي هتتفك ولا لأ؟ مستنية رأيكم في التعليقات، وأتمنى إن الحلقة تكون عجبتكم. وإذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.